بسروان نمري صدر لارس شيء نسم لارس لا تمكن لارس استاذي فدا زي قصر ما بوي بونسي أبلي في رافض هذا بنزور على بتيرا كذا لا أغرب سايكل تكامل كذا غسل تاخذ روح سافر دوا فاير اوه ده درسن سالي Paravane Rapskova. Сюда. Pa. وش هذا شنو؟ لاك بريكي لاك